السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صل على النبي المجتبى وعلى آله وصحبه أجمعين. حبايبي، البردقوش إذا أخذته 3 كاسات في اليوم يساعد على القضاء على السعال وجميع التهابات القصبة الهوائية، ويطرد جميع المخاط اللي في الرئتين. فحافظ على أخذه لجل يعطيك صحة أفضل، وإن شاء الله ربنا لا يبتلينا بالأمراض الصدرية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.